Timgad. C'était une ville de garnison romaine, fondée en l'an 100 de notre ère par Trajan, probablement pour servir de campement à la 3e légion d'Auguste Timgad. Salam alaikum. D'après une pêche compliquée, puisque j'ai déjà deux jours قبل la pêche, amorcéنا les spots تاعنا, درنا deux spots différents. des spots كيما نقولوا فيهم بروفوندير كبيره, des spots بروفوندير صغيره, باش نشوفوا لا بيش كومون سا سباس. تمشي امورسينا 34 كيلو تسمى كلاسيك لي غران مايس شويه دي بارتيكول بليس واحد 3 4 كيلو دو بويات ميزون خدومها في الدار. لا بريمير نوي كانت كومبليكي بزاف, بيس دخلنا قريب طيح الظلمه, لقينا الريح قوي والكورون يدي اغوش. اي بان ما قدرناش نديبوزيو بالزودياك, لقينا ديفيكولتي باش نديبوزيو لي كان تاعنا. اي بان ديبوزينا هكاك على راش, ماشي على راش مي تما كيما نقولوا نقابل لي روبار تاعنا, بيسك حاطين لي روبار في الماء. لا بريمير نوي ما درنا والو. دوزيام جور déclenchينا le premier départ un beau poisson الحمد لله في 4 متر 1, puisque les كان تاعنا ديبوزيناهم في دي بروفوندور ديفيرون. في 9 متر ديبوزينا في 8 متر, تما بوندون لا جورني كل في 9 متر, في 8 متر, في 4 متر 1, في 3 متر 6, في 5 متر, في 6 متر, ونشونجيو باش نشوفو باش نديكوفريو وراهو ياكل البواسون وراهو ينوري. اي بان ديكلونشات لو بريمي ديبار ديكلونشا في 4 متر 1. دوزيام ديبار في لا نوي زاد ديكلونشا في 4 متر 1. ان بون بواسون ثاني الحمد لله ما شاء الله, اون كارب ميروار صافا لاباس بها الحمد لله. utilisينا دي مونتاج كلاسيك sauf une كان دايرين فيها الديريك, اون كان دايرين مايس فلوطون تسمى مونتاج ديكولي. نخدمو بزاف بلي بونوم دو ناج مايس كلات بلا بويات افيك مايس, بيسك امورسينا سي كلاسيك امورسينا بويات مايس. اي بان ديكلونشاو لي ديبار. Troisième départ, ça déclenche 20 minutes après le deuxième poisson. ثاني كارب ميروار صافا صغيره, يكون فيها واحد 3 كيلو ادمي 4 كيلو صغيره, مي الحمد لله صاباش. تيم كارب فيشينغ دي زاد. السلام.